عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم بحلقة جديدة وموضوع جديد على شلون نساوي المعكرونة فريش، يعني مو من السوق، خفيفة نظيفة ما بدها شيء، على بركة الله. شو بدكم؟ قولوا بسم الله الرحمن الرحيم، صلوا على النبي، اللهم صل على محمد. بدكم 3 بيضات هلا بنخفقهم هون، بدكم كاستين طحين، بدكم معلقة صغيرة ملح، معلقتين كبار زيت زيتون، معلقة لمعلقتين كبار مي، نخلطهم مع بعضهم بإيدينا. بعدين بالآلة بعد ما تصير منيحة، عندنا آلة تبع نساوي فيها المعكرونة، بنرجيكم شلون خطوة خطوة. هلا على بركة الله شو بنخلط البيضات، وبتشمروا على ايديكم معلقة صغيرة ملح، معلقتين كبار زيت زيتون، هي وحدة وهي تنتين. قلت لكم نبدأ بإيدينا، بعدين نحطها بالآلة. وتأكدوا عنكم صاروا بالبيت قبل ما تساوي المعكرونة. إذا لقيتوها ناشفة ولساتها ما عم تلم مع بعضها، حطوا لها شوية مي، معلقة ومعلقتين. هلا صارت عجينة وحدة، شايفين شلون؟ ما أحلى منها. عم تلزق شوي معلش. هلا بنحطها بالآلة هلا لشي 10 دقايق لحتى تمسك على بعضها منيح. هي معكرونة إيطالية، شي عجبة من تحديات أبو مالي. ايوه هيك صارت معنا هلا بعد 10 دقايق. هلا بناخذ منها شقفة صغيرة، بنكون هون حاطين طحين على السطح. هلا بنفردها ونكون حاطين طحين وش ورا عشان ما تلزق. بعدين هلا بنشعل الآلة، بكون عندنا هي تبع المعكرونة تبع السباجيتي، شايفين؟ هلا بنشعلها. هاي هلا بنحطها جواتها، وبدكم صينية إلى طحين مشان ما يلزقوا على بعض. بنساوي وحدة ثانية. هلا بفوتها بالآلة، شايفين؟ هي الصينية عندي إياها فيها طحين، هلا مي مغلية فيها ملح. هدول معكرونات والسباجيتي هلا بنسقطهم. بسم الله الرحمن الرحيم، قولوا بسم الله وصلوا على النبي. دقيقتين 3 بكون المي عم تغلي. هلا شوفوا شلون عم بيطفوا على السطح، شايفين شلون؟ هلا وتطفوا كلهم على السطح بنقيمهم ونصفيهم. وعندي هنا الصوص تبع السباجيتي البيضاء، وعندي الصوص السباجيتي تبع الحمراء. انتم شو مالكم؟ صوص بصل، بروكلي، فطر، توم، والصوص البيضاء والصوص الحمراء، وفي هون لحمه، هون ما في لحمه، يعني اللي بدكم اياه كله بصير. هذا دول نحن سويناهم وين؟ بالبيت. الله اكبر، ريحه بتاخذ العال. ان شاء الله يقدم. يلا قدم، الله يديم نعمه. قولوا امين. ان شاء الله جربوها ببيتكم، تعجبكم تدعونا. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. وكل عام وانتم بخير، ورمضان كريم.